والله كارثة، كارثة بمعنى الكلمة. جل المياه ضائعة، تسربات بالجملة. أينك يا مدير شركة المياه لولاية تبسة لتقف على قطاعك ميدانيا، حيث لم نرى في أي يوم أي مدير يكون على أرضية الواقع. كارثة بمعنى الكلمة، كارثة بمعنى الكلمة، مع العلم أننا في صدد عملية التهيئة التي خصص إليها حوالي 14 مليار، ولكنها سوف تذهب هباء منثورا.